اهلا بيكم في قناة انا وطفلي. تخيلي معايا المشهد ده، طفل جايلك بعينه فيها خوف وماسك ايده ورا ظهره وبيقولك بصوت واطي: ماما انا ما كسرتش الكوبايه. وانت من جواكي عارفه ان هو اللي كسرها، بس بدل ما تعاتبيه قلبك بيتقطع عليه من الخوف. ليه الخوف خلاه يكذب؟ هل هو طفل كذاب ولا طفل اتربى على الخوف بدل الامان؟ الفيديو ده يا جماعه من اهم الفيديوهات اللي ممكن تسمعوها عن تربيه اولادكم، لان مش بس عن الكذب، ده عن العلاقه بينكم وبين قلوب اولادكم. خلونا في البدايه نشرح ليه الطفل بيكذب اصلا. بصي، الأطفال مش بيتولدوا كدابين. العلم بيأكد إن الكذب عند الأطفال مش سلوك شرير، لكنه آلية دفاع. يعني بيكذب علشان يحمي نفسه من حاجة هو خايف منها. وفي 3 أسباب أساسية بيخلي الطفل يكذب بسبب الخوف. أولهم الخوف من العقاب، وده السبب الأشهر والأخطر. الطفل بيتعلم بسرعة إن الاعتراف بالحقيقة بيجي بعده ألم، صريخ، خصام، حرمان أو ضرب، فبيبدأ يربط إن الصدق بيساوي عقاب والكذب بيساوي أمان مؤقت، وبكده بيتبرمج دماغه على الكذب كوسيلة نجاة. يعني هو مش بيكذب علشان يضحك عليكي، هو بيكذب علشان ينجو منك. تخيلي لما يكون طفل صغير لسه دماغه بتتكون وأقرب إنسان ليه هو اللي بيخوفه، أكيد أول حاجة هيتعلمها مش الحب، هيتعلم الخوف. تاني حاجة رغبة الطفل إنه يكسب رضا أهله. يعني بعض الأطفال بيكذبوا مش علشان يهربوا، لكن علشان يفضلوا أولاد شاطرين، عايزين يسمعوا دايما كلمة برافو عليك. فلما يغلط بيخاف إنه صورته الحلوة تتهز، فبيكذب علشان يفضل محبوب. وده بيحصل خصوصا مع الأطفال اللي أهلهم بيستخدموا عبارات زي أنا زعلانة منك جدا، أو أنا ما كنتش متوقعة منك كده. كلمات بسيطة جدا لكنها بتكسر قلب الطفل وتخليه يعمل أي حاجة علشان ما يخسركيش. تالت سبب، الطفل بيقلد الكبار. لو الطفل سمعك بتقولي قول للي بيخبط اني مش موجوده، او ما تقولش لبابا اني ما اشتريتش حاجه جديده، فهو بيتعلم ان الكذب وسيله ذكيه للهروب من المشاكل. هو مش بيميز بين كذبه بيضه وكذبه سودة زي ما بنقول، هو شايف ان الكذب اسلوب حياه. طيب ليه الخوف العدو الخفي في العلاقه بينك وبين ابنك؟ تعرفي ان الدراسات النفسيه بتقول ان الخوف من العقاب بيدمر الثقه بين الطفل واهله؟ لأن الطفل مش بيجي يحكي لك عن مشاكله، لو كل مرة بيحكي فيها بيتعاقب هيفضل ساكت، يخبي، يكذب أو يلجأ لناس تانية. والكارثة لما يكبر مش هيشوف فيك الأمان اللي المفروض الأم تكونه، هيشوفك مصدر الخطر. وده اللي بيخلي بعض المراهقين يعيشوا حياة مزدوجة، بيتكلموا في البيت بشكل ويعيشوا بره البيت بشكل تاني، لأنهم اتعلموا من بدري إن الصراحة بتكلف غالي. طيب إزاي أتعامل لما ابني يكذب بسبب الخوف؟ أول حاجة، اوعي ترد بالغضب. عارفه انت اللحظه اللي بتكتشفي فيها الكذبه بيبقى نفسك تصرخي وتقولي انت كذاب، بس خلي بالك اللحظه دي هي نقطه التحول. لو اتعصبتي هو هيتاكد كده ان خوفه كان في مكانه وان الكذب فعلا بيحميه، لكن لو هديتي وقلتي انا عارفه انك خايف بس خلينا نتكلم بهدوء، فانت كده بتفتحي باب الامان، وده اهم من اي عقاب. تاني حاجة، اسأليه بهدوء عن السبب. قولي له مثلا طب يا حبيبي كنت خايف من ايه علشان تقول كده؟ الطفل لما يسمع السؤال ده بدل الصريخ بيبدأ يفهم انك بتسمعيه مش بتحاسبيه، وده بيفتح باب الصدق من جديد. تالت حاجة، علميه الفرق بين الخطأ والكذب. قولي له ان الغلط مش نهاية العالم، لكن الكذب هو اللي بيكسر الثقة. اعملي قاعدة في البيت اسمها لو قلت الحقيقة مش هتتعاقب. وده طبعا مش معناه ان الغلط عادي، لا، لكن معناه اننا هنحل المشكلة سوا بدل الخوف. الطفل لما يحس ان الصدق آمن هيختاره دايما. رابع حاجة، اعترفي انت كمان. لو حصل مرة وزعلتيه جامد او خوفتيه مفيش مانع تعتذري، قولي له انا اسفة اني خوفتك قبل كده، بس انا بتعلم اكون اهدى. لما يسمع الكلام ده مش بس هيغفر لك، ده هيتعلم ان الاعتذار قوة مش ضعف. خامس حاجة، ابني الامان قبل التربية. قبل ما تعلمي ابنك الصح من الغلط علميه انه آمن معاكي، خليه يعرف انك مش هتأذيه لو اعترف، خليه يثق دايما انك بتفهميه مش بتحاكميه، لان التربية الحقيقية مش في العقاب، التربية في الاحتواء. طيب ازاي نغير فكرة الخوف بيساوي طاعة؟ كتير مننا اتربى على ان الطفل المؤدب هو اللي بيسمع الكلام من اول مرة، لكن الحقيقة ان الطفل اللي بيخاف وينفذ مش طفل مؤدب، ده طفل مكسور من جوه. احنا عايزين طفل يسمع الكلام لانه فاهم مش لانه مرعوب. طب تعملي ده ازاي؟ بدل العقاب استخدمي العواقب المنطقية. يعني لو كسر لعبة بسبب اهماله ما تشتريش غيرها فورا، خليه يتعلم يتحمل نتيجة قراره. وبدل التهديد استخدمي الحوار، قولي له انا محتاج اسمعك علشان نحل مع بعض. وبدل الخوف استخدمي الحب، كل مرة بيصدق فيها كافئيه بكلمة، بحضن، بابتسامة. في كمان رسائل مهمة لكل ام واب. مفيش طفل بيكذب هو مرتاح، كل كذبة وراها خوف، وكل خوف وراه تجربة وجع. ما تصدقيش اللي يقول الضرب بيعلم، الضرب بيعلم الخوف، والخوف بيولد الكذب. وما تخافيش لو ابنك كذب مرة او 2، دي مش نهايته، دي بداية فهمك ليه. الطفل بيتغير لما يحس انك فاهمة مش بتحاكميه. واخيرا افتكري ان ابنك مش محتاج ام مثالية، هو محتاج ام رحيمة بتحتويه وقت غلطه.